تخيل تطلع رحلة عادية، يوم طبيعي، مكان تعرفه ولا في أي خطر، وبعد ساعات تلقى نفسك محبوس لوحدك بدون أكل وبدون ماء، وجسمك بدأ ينهار حرفيا، وما عندك إلا خيار واحد، خيار ممكن ينقذك أو يقتلك. هذه مو قصة خيال، هذا اللي صار مع آرون رالستون. يا هلا والله بصديق الصدوق، منورنا في قصة جديدة اليوم. بعض القصص تبدأ بهدوء، هدوء يخدعك، يخليك تحس انه كل شيء طبيعي لدرجة انك ما تشك انه النهاية ممكن تكون كابوس. آرون رالستون خرج ذاك اليوم وهو يدور على مغامرة بسيطة، رحلة تسلق، مكان يعرفه، نفس الإحساس اللي يجي لأي شخص لما يحس انه الطبيعة مو خطر بل مساحة حرية. طلع لوحده، وهذا القرار بحد ذاته ما كان غريب عليه، هو من النوع اللي يستمتع في العزلة ويشوفها جزء من التجربة. بالنسبة له الجبال مو مجرد صخور بل اختبار، لعبة وصفاء ما يفهمه إلا اللي عاشه. كان يتحرك بثقة، يعرف الأرض ويعرف جسمه، ولا في أي إحساس إنه اليوم مختلف. الشمس فوقه والممرات الصخرية حوله، وكل شيء يوحي إنه الرحلة مثل كل مرة. لكن أخطر اللحظات مو اللي يبان فيها الخطر، أخطرها اللي تجيك بشكل يوم طبيعي. المشكلة مو في الخطأ نفسه، المشكلة في اللحظة اللي تحس فيها إن كل شيء تحت السيطرة. أرون دخل الممر الضيق بدون أي تردد. بالنسبة لأرون هذا المكان عادي جدا، شافه عشرات المرات ومر فيه قبل كذا، جدران قريبة، أرض غير مستقرة، لكن هذا اللي بالضبط النوع اللي يحبه، لأنه فيه تحدي وفيه تركيز وفيه شعور إنه هو مسيطر. كان ينزل بحذر، يحط رجله ويوازن جسمه، كل حركة عند أرون كانت محسوبة، وهذا الإحساس هو أخطر شيء، إحساس الثقة الزائدة. أنا عارف وش أسوي. فجأة وقف، رفع راسه ونظر حوله، المكان هادي بشكل مريب، لا في أحد قريب ولا في أحد يسمع، ما في إلا صوت أقدامه تحك في الصخر. لحظة عادية، لكن أحيانا أخطر لحظة تكون قبل كل شيء يتغير. خطوة واحدة زيادة، هذا كل اللي تحتاجه فعلا انه ممكن تصير كارثة. خطوة واحدة في المكان الخطأ وفي الوقت الخطأ، وارون ما كان يدري انه قاعد يمشي نحو اللحظة اللي راح تقسم حياته الى نصين، قبل الصخرة وبعد الصخرة. ارون مد يده عشان يثبت يده بين الجدارين، ضغط بجسمه ونزل اكثر داخل الممر. الحركة كانت طبيعية جدا، مكررة ومحفوظة، سواها قبل كذا، لكن الفرق الوحيد انه المرة ذي ما كانت زي كل مرة. الصخرة اللي كان يعتمد عليها اصلا ما كانت ثابتة بالكامل، يمكن كانت تتحرك من قبل كذا، او يمكن كانت تنتظر هذه اللحظة تحديدا، ممكن مجرد صدفة، لكن في جزء من الثانية كل شيء تغير. اهتزت الصخرة، حركة صغيرة يعني بالقوة تلاحظها، لكنها كافية انها تكسر التوازن. أرون حاول يصحح وضعه بسرعة، ضغط بجسمه اكثر، لكن الحركة صارت اسرع من رد فعله. في لحظة بدون انذار، بدون فرصة يفكر، كل شيء انزلق. وهنا بدأت القصة الحقيقية. في بعض الأحيان يكون الواحد ما عنده وقت يفكر، بس عندك وقت تحس. كل شيء صار في ثواني، الصخرة انزلقت، جسمه فقد التوازن، والجدارين اللي كان يستند عليهم ضاقوا عليه أكثر. حاول انه يتمسك باي شيء، باي زاوية او اي حافة، لكن الحركة كانت اسرع منه بكثير، وفي لحظة واحدة سقط. لكن السقوط ما كان للاسفل فقط، كان سقوط في وضع ما له رجعة. الصخرة كانت مرة كبيرة وتحركت بقوة وانضغطت مباشرة على ذراعه. صوت الارتطام والاصطدام كان مرة ثقيل، مكتوم وعالي، لكنه كافي يخلي جسمه كله يتجمد. وقف وما تحرك. كان عقله يحتاج ثانية، بس ثانية، عشان يستوعب ايش اللي صار. نزل عينه ببطء يطالع، شاف يده ما هي في مكانها الطبيعي، يده محشورة مضغوطة بين صخرة ضخمة وجدار الممر. حاول يسحبها مرة، مرتين، ثلاثة، أقوى، ما في فايدة، لكن ما تحركت ولا سنتيمتر واحد. زاد القوة، ضغط بكل جسمه، حاول انه يلف، يشوت الصخرة، يسحب يده بأي زاوية، فوق، تحت، يمين، يسار، لكن للأسف ولا شيء، بس ألم يزيد ويزيد ويزيد. وقف وتنفس، وقلبه بدأ يدق بقوة، وعقله بدأ يستوعب هذا مو موقف بسيط، مو سقوط عادي ولا شيء ينحل بسرعة. رفع راسه، بدأ يناظر حوالينه، نفس المكان، نفس الجدران، نفس الصمت، لكن الإحساس تغير بالكامل. هو الحين متورط وعالق. وهنا يا صديقي الصدوق تبدأ اللحظة اللي يخاف منها أي شخص، مو الألم ولا الصدمة، لكن الفكرة الأولى اللي تجي في مخك، إيش لو ما أقدر أطلع؟ إيش راح يصير؟ وإيش كمان لو ما في أحد جاء؟ أصعب لحظة مو لما تنزنق، أصعبها لما تفهم إنك من جد مزنوق ومحصور. أرون استسلم، وقف ثابت، كأنه جسمه ينتظر أحد يقول له هذا حادث بسيط يا ابن الحلال ولا تشيل هم وينحل إن شاء الله. رجع أرون يحاول يسحب يده مرة ثانية، المرة ذي بهدوء، وركز إنه يحرك يده بزوايا مختلفة، ويقول في نفسه لو غيرت الزاوية ممكن يدي تنحل. لكن للأسف الصخرة ما تحركت، ولا حتى مجرد إحساس بسيط إنها ممكن
ممكن تتحرك. ضغط اكثر، صرخ، شد بكل قوته، ولا شيء. الالم بدا يتحول من مجرد احساس الى شيء يسيطر عليه. نبضات قلبه صارت اعلى وتنفسه صار اسرع. نزل على ركبته، حاول انه يغير وضعه. يمكن لو بدل جسمه لف او دفع الصخره من جهه ثانيه، لكن كل حركه كان يسويها تجيب له نفس النتيجه. يده ثابته. رفع راسه واخذ نفس عميق. طيب اهدى، هذه قالها لنفسه، وحاول انه يرتب افكاره ويشوف الموضوع كانه مشكله لها حل. طلع الادوات اللي عنده كلها، سكين صغير، حبل، اشياء بسيطه كانت معه. بدا يجرب الادوات، حفر حول الصخره وضغط من زوايا مختلفه، يحاول انه يخلق مساحه. لكن الصخره كانت للاسف اكبر من كل محاولات واثقل من كل الخطط اللي كان يخططها. الشمس بدات تميل والظل بدا يغطي المكان، والممر اللي كان قبل شوي مجرد مغامره صار الحين قفص له. وقف، سكت، طالع في يده، لونها بدا يتغير والاحساس فيها يقل. وهنا بدات الفكره تدخل بشكل اوضح. مو فكره الخروج ولا فكره الالم، لكنها فكره ابسط. انا لحالي، ولا احد يعرف انا وين، ولا في احد اصلا منتظره في وقت محدد، ولا في احد بيجي يبحث عنه اليوم، ولا حتى بكره. سكت كذا اللحظه وبدا يستوعب الموقف اللي هو فيه. صار يقول في نفسه هذه مشكله ما تنحل بسرعه، هذه يبغى لها تكتيك وحل طويل. وهنا بدا الوقت يلعب لعبته. اول شيء يسويه العقل انه يرفض الواقع. ارون ما اقتنع، مو ممكن تنتهي القصه كذا، مو في ممر ضيق عشان صخره. رفع جسمه مره ثانيه، ضغط بكل قوته، شد يده بعنف. الالم انفجر في ذراعه، لكن ذي المره تجاهله وكرر الحركه ثاني مره، مرتين، ثلاثه، ويقول لنفسه لازم تتحرك. حاول انه يشوت الصخره برجله، يضربها، يهزها، يحركها باي طريقه، ولكن الصخره ولا كانها تحس فيه، كانها جزء من الجبل نفسه. وقف واخذ نفس عميق، حاول يهدى وفكر وبدا يطالع حوالينه. يمكن في زاويه من المكان يقدر يستخدمها، يمكن في حجر صغير يقدر يساعده. اخذ السكين، حاول يحفر حول الصخره. الصوت كان خفيف، احتكاك المعدن مع الصخر، لكن مع كل ضربه كان يكتشف الحقيقه. الصخره اقسى منه واقسى من اي سكين. حاول يغير الخطه، ربط حبل، حاول انه يستخدم وزنه، يسحب ويلف ويضغط، لكن ما في اي حركه ولا حتى في وهم الحركه. الشمس بدات تختفي والهواء صار ابرد والتعب بدا يدخل في جسمه. جلس اخيرا وظهره متكي على الجدار، ويشوف يده ويشوف الصخره وبينهم مسافه صفر. سكت، ولاول مره من بدايه الحادث ما حاول يسوي شيء، بس جلس يتنفس ويفكر ويحاول يستوعب. كل المحاولات السابقه كانت هروب من فكره واحده، لكن الحين ما عاد يقدر يشرد منها. رفع عينه ببطء وقالها بصوت منخفض: انا فعليا عالق. وهنا يا صديقي الصدوق تبدا المرحله اللي ما فيها اي حركه، بس فيها تفكير قاتل. ارون تجمد، ما في شيء يتحرك في جسمه الا عقله. الشمس اختفت تماما والبرد بدا يدخل المكان بهدوء، والممر صار اضيق، مو لانه تغير لكن لان احساسه تغير. رفع راسه، طالع لفوق وشاف شريط ضيق من السماء بالقوه يبان. هذا كل العالم كان بالنسبه له الان. طالع في الساعه حقته والدقائق قاعده تمشي ببطء عجيب، كل دقيقه تمر كانها حرفيا كانت عليه ساعه، وكل ساعه كانها يوم. حاول يحسب كم له هنا، كم باقي من الوقت، هل في ممكن احد يلاحظ غيابه. لكن المشكله ما قال لاحد هو وين رايح في الاساس، ولا حتى متى يرجع، ولا حتى انه خارج. وهنا الوقت تحول من شيء عادي الى عدو. رجع طالع في يده، الالم ما اختفى لكنه صار مختلف، مو حاد لكنه ثابت وثقيل، كانه صار الالم جزء من جسمه. حاول انه يحرك اصابعه ببطء، المشكله انه اصابعه ما استجابت كلها. الاحساس عنده بدا يخف، وهذا الشيء خلاه يخاف اكثر، لانه الالم لما يختفي مو خبر جيد. ترى اخذ له جغمه مويه كل هدوء، كانه يحاول يقنع نفسه انه ما زال مسيطر، لكن داخله كان يعرف الماء هذا ما راح يكفي. جلس وسكت، لا صوت ولا حركه ولا في احد حوله، بس هو والصخره والوقت. وبين الثلاثه بدا سباق ما له حكم، وسؤال بدا يكبر داخله: كم اقدر اصمد الان؟ الظلام دخل الممر فجاه بدون تدريج، الحراره انخفضت بسرعه والهواء صار بارد وقاسي. ارون لف جسمه قد ما يقدر، يحاول انه يحافظ على اي دفع عنده، لكن الوضع ما يساعد. جدارين قريبين من بعض وارض قاسيه، جسم منهك. رفع راسه، طالع في نفس الشريط اللي موجود في السماء، لكن ذي المره ما في شمس، بس سواد دامس. وسؤال واحد بدأ يضغط على أرون: يا ربي كم ليلة راح أقضي هنا؟ حاول إنه ينام أو حتى يريح عيونه يقفلها، لكن كل ما يغمض عيونه يرجع يفتحها بسرعة. الألم حرفيا ما يسمح يخليه ينام، والخوف أقوى من الألم كمان. كل صوت صغير حوله وكل حركة هواء تخليه ينتبه، كأنه قاعد ينتظر الفرج وينتظر أحد يجي ينقذه. الوقت صار غريب، ما صار يفرق بين الدقيقة والساعة، فقط إنه في إحساس جمود طويل حرفيا ممتد بالوحدة. أخذ نفس عميق، حاول
انه يهدي نفسه، انا قوي، انا اقدر اطلع، اكيد في حل. كررها اكثر من مرة لكن صوته ما كان مقنع حتى له. رجع يطالع في يده، اللون صار اغمق والاحساس اقل، وهذا الشيء صار يخوف ارون اكثر من الالم نفسه، لانه الالم حياة لكن عدم الاحساس مو حياة. جلس ساكت وسمح لفكرة انها تدخل، فكرة كان يحاول يبعدها من البداية لكن الان ما عاد في مكان يهرب له. وش لو ما طلعت؟ وسؤال ثاني، ايش لو ذا المكان يكون هذا النهاية؟ مع اول ضوء للفجر تحت عيون ارون ببطء، السماء رجعت والنور دخل في الممر من جديد، لكن الاحساس ما تغير. تعب واضح والجسم ثقيل والالم مستمر. كان في شيء داخله لسه ما انكسر وهو الامل. رفع راسه تنفس بعمق، اليوم راح اطلع. لكن ذي المرة كان يحاول يصدق نفسه. رجع يطالع ثاني مرة في الصخرة، لكن ذي المرة قرر يحاول بطريقة مختلفة. اخذ السكين صار يحفر حوالين يده، يحاول برضو انه يخلق مساحة، اي فراغ بسيط بس يحاول انه يتحرك. الصوت رجع ثاني مرة واحتكاك المعدن مع الصخر، وجرب مرتين ثلاثة وعشرات المرات، لكن كل ما يحفر يكتشف نفس الحقيقة. الصخر اقوى واعمق واقسى. توقف، اخذ نفس، ما استسلم، غير الزاوية، ضغط من جهة ثانية، حاول انه كمان يرفع الصخرة بكتفه. كل شيء، شوف اي فكرة تخطر على بالك جربها. تدري وش كانت النتيجة؟ ولا شيء، ولا حتى في حركة بسيطة. وقف وتنفس بسرعة ذي المرة والإحباط بدأ يظهر فيه أكثر، لكنه ما زال ما وصل إلى مرحلة الاستسلام. طالع في يده وحاول يحرك أصابعه ببطء، للأسف ما تحركت كلها، بعضها والبعض الثاني ما تحرك. وهنا بدأ يفهم المشكلة ما صارت بس صخرة، المشكلة بدأت تدخل في جسمه. جلس وسكت، الأمل ما زال موجود لكنه صار أضعف وكأنه يحاول يصمد بس ما يدري لين متى. وهنا يا صديقي الصدوق بدأت الحقيقة تقترب أكثر. يمكن ما في حل طبيعي، الجسم يقدر يتحمل الألم لكن ما يقدر يعيش بدون موية. أرون مسك القارورة ورجها ببطء، صوت خفيف مرة، باقي فيها شوية. جلس يطالع فيها كأنها أهم شيء في حياته، لأنه الموية فعلا كذلك. أخذ له جغمة صغيرة خلاها تمشي ببطء في فمه كأنه يحاول يستمتع ويطول اللحظة. لكن المشكلة العطش ما يختفي بس يتأجل. نزل القارورة وأخذ نفس عميق، حلقه مرة جاف وشفايفه بدأت تشقق ولسانه صار مرة ثقيل. والشمس رجعت أقوى من أمس والحرارة بدأت ترتفع والممر صار حرفيا فرن والهواء ما في حركة. العرق بدأ ينزل من جبينه، حاول انه يبلع ريقه لكن اصلا ما في شيء في ريقه ينبلع. الاحساس بالعطش صار اقوى الحين من الالم واقسى من الخوف لانه مستمر، ما يعطيك راحة ولا لحظة هدوء. طالع للقارورة مرة ثانية وبدأ يحسب كم رشفة تكفي القارورة وكم ساعة وكم يوم، لكن الأرقام ما كانت واضحة. الآن عقله بدأ يتعب، جلس ساكت ويطالع في يده، اللون صار أغمق أكثر والإحساس شبه معدوم، كان يده ما صارت جزء منه. وهذا الشيء بدأ يخوف أرون بطريقة مختلفة لأنه الألم كان يربطه بالحياة، لكن هذا الشيء الحين اللي يحس فيه كأنه فقدان للواقع. رفع عينه ببطء ونطقها بصوت متعب، أنا ما أقدر أكمل كذا. لكن السؤال اللي ما قدر يهرب منه، طيب كيف راح أكمل أصلا؟ لما الجسم يضعف العقل يبدأ يختلق أشياء عشان ينجو. أرون ما صار يفرق في الوقت، صباح ليل ما عاد تفرق معاه، كل شيء في حياته صار متشابه في هذه اللحظة، نفس الجدران، نفس الصخرة، نفس الوضع. لكن الشيء اللي تغير عقله. جلس أرون ساكت وعينه مفتوحة لكن تركيزه مو هنا بالكامل. بدأ يسمع أصوات خفيفة كأنه في أحد يناديه. رفع راسه بسرعة، صوته ارتد من الجدران ورجع له أضعف، ما في أحد بس الصمت. رجع يسكت لكن بعد لحظات الصوت رجع أقوى شوية، كأنه في ناس فوق أو كأنه في حركة. ابتسم للحظة، في أحد يا عيال؟ Help me! I'm here! لكن لما ركز أكثر اختفى كل شيء، لا صوت ولا حركة، بس كان مجرد وهم. هنا بدأ يفهم هذا مو إنقاذ، هذا عقله الباطني قاعد يوحيله أشياء هلوسة، بس قاعد يحاول إنه يعطيه أمل حتى لو كان كذب. غمض عيونه وشاف صور واضحة، أهله، أصدقائه، والأماكن اللي يحب زيارتها كأنه هناك. فتح أرون عيونه ووجد الحقيقة المرة، نفس الصخرة، نفس الزقاق، نفس الجدران، نفس المكان. جلس أرون يتنفس بسرعة وحاول يثبت نفسه، ركز لا تضيع. لكن المشكلة التركيز نفسه في ذي اللحظة بدأ يضعف والأفكار تتداخل والوقت أصلا يتشوش والوعي يتبخر. طالع في يده ما عاد يحس فيها تقريبا، وهذا الشيء صار يخوفه أكثر من كل شيء لأنه الألم دليل الحياة لكن ذا دليل فقدان. جلس ساكت وعقله بين مكانين، الواقع والوهم. وهنا يا صديق الصدوق دخل أرون في أخطر مرحلة ما عاد تثق فيها حتى في عقلك. أرون فتح عيونه ببطء، كالعادة ما في صوت ولا حركة، مجرد هلاوس. كان عقله تعطل، جالس يطالع في رجوله، في الجدار وفي الصخرة، نفس المشهد تماما للمرة الألف. لكن ذي المرة ما حاول إنه يقاوم ويغير، أخذ نفس عميق لكن ببطء
كأنه أول نفس حقيقي له من بداية الحادث، ونطق هذه المرة بدون مقاومة، ما في أحد راح يجي. الجملة كانت بسيطة لكن وزنها ثقيل جدا، لأنها كسرت آخر شيء كان يتعلق فيه أرون، الأمل الخارجي إنه في أحد يجي ينقذه، وخلى الفكرة تكبر. ولا حاول إنه يهرب منها ولا حاول إنه يلطفها. رفع راسه ونظر للصخرة لأول مرة، ما شافها إنها عائق، شافها على حقيقتها، شيء ثابت وشيء أقوى منه. وهنا بدأ يفكر بطريقة مختلفة تماما، مو كيف يحرر يده لكن كيف يعيش بدونها. الفكرة كانت مريبة ومخيفة لكنها في نفس الوقت منطقية، لأنه حاول في كل الطرق الثانية وفشلت. جلس صامت ناظر ليده، ما فيها إحساس، واللون تغير والشكل مو طبيعي. تلع ريقه بصعوبة وعقله بدأ يرسم الاحتمال بوضوح وبطء وبدون رحمة. يمكن لازم أقطعها. الجملة ما كانت مجرد فكرة، كانت بداية قرار. لكن هذا القرار مو مثل أي قرار، لأنه بين خيارين، هذا بين تعيش أو تبقى وتموت. وهنا بدأت المرحلة اللي ما بعدها رجوع. أرون ما تحرك، بس جلس يطالع في يده. الفكرة دخلت في راسه وما خرجت. أقطعها، كررها داخل راسه مرة، مرتين، عشرات المرات. كل مرة يقولها يحس إنها مستحيلة. كيف إنسان يقرر بنفسه إنه يقطع جزء من جسده؟ العقل يرفض والجسم يرفض بتاتا، لكن الواقع كان أوضح من أي رفض. رجع يطالع في الصخرة ثم ليده، ما في أي حركة ولا في أصلا إحساس ولا في أي علامة تدل إنه في حياة، إنها ممكن ترجع لطبيعتها. يعني حتى لو طلعت بأي طريقة هذه اليد انتهت. هذه الفكرة خففت شيء بسيط عند أرون من الصدمة، لأنه القرار هنا أصبح أقل خسارة وأكثر نجاة. تنفس ببطء وحاول يفكر بطريقة منطقية، إذا ما سويت شيء أنا راح أموت. رجع أرون يفكر في الألم، كيف راح يكون؟ هل يقدر يتحمله؟ عقله بدأ يهرب وحاول إنه يغير الموضوع، لكن كل طريق يرجعه لنفس النقطة، ما في خيار ثاني. رفع راسه ذي المرة وغمض عينه، شاف نفسه شخص طبيعي حر ويمشي ويتحرك. فتحها، وبعد ما فتحها رجع في نفس المكان وفي نفس الصخرة وفي نفس الزقاق وفي نفس المكان. الفرق ان الصورة الاولى اصبحت تعتمد على قرار واحد، جلس ساكت والفكرة صارت اوضح. وهنا يا صديقي الصدوق صار السؤال مو يقدر يسويها لكن متى يسويها. أرون فتح عيونه ببطء. الفكرة ما اختفت ولا خفت، بالعكس صارت اوضح داخل أرون. اصبح يطالع في يده كأنها شيء مفصول عن جسمه، مو جزء متصل في جسده، ومو شيء لازم يحافظ عليه لكن شيء لازم يتخلص منه. اخذ نفس عميق واخرج السكين، أداة صغيرة وبسيطة ومو مصممة إنه يقطع فيها يده، لكن ما عنده غيرها. مسكها بيده ووقف لحظة، يده كانت ترتجف، مو من البرد ولا من التعب لكن من الفكرة نفسها، أنا راح أسويها. الجملة هذه كانت أثقل من أي ألم. قرب السكين من يده وبطأ الحركة، كأنه يعطي نفسه فرصة أخيرة إنه يتراجع، لكن ما في شيء يتراجع له أصلا. طالع حوالينه نفس المكان ونفس الصمت ونفس النهاية اللي تنتظره لو ما تحرك. فكر بطريقة مختلفة وجريئة، مو كإنسان خايف لكن كإنسان يحاول انه يعيش. هذه مو يدي، هذا الشيء اللي يمنعني اطلع. الفكرة كانت قاسية لكن ضرورية لانها راح تخفف الصراع. ضغط باسنانه وشد جسمه وقرب السكين اكثر لكنه توقف. ثانية، ثانيتين، بعدين سحبها وتنفس بسرعة. لا، مو سهل انك اقطع يدي ولا حتى انه قريب من السهولة، لكن ما في خيار ثاني. رجع السكينة وثبت نظره. هذه المرة ما كان يفكر في الألم ولا حتى في الخوف، كان يفكر في شيء واحد بس، انا لازم اتخلص واطلع من ذا المكان. داخل أرون شخصين، شخص يقول استسلم خلها تنتهي، وشخص ثاني يقول مستحيل اموت هنا ويرفض هذه النهاية. رفع راسه وصرخ صرخة قوية وطويلة ومكسورة، مو عشان احد يسمعه لكن عشان يطلع الشيء اللي داخله. سكت بعدها وصار يتنفس ببطء وعينه رجعت ليده كأنها تقول له يا انا يا انت. وهنا الصراع انتهى. أرون اخذ نفس عميق طويل وثقيل وثبت جسمه ذي المرة قد ما يقدر. العالم حوله اختفى، لا صوت ولا افكار ولا حتى في خوف، بس تركيز. نظره ثابت على يده وعلى السكين، وهذه المرة ما سحبها، قربها أكثر وبدأ. الحركة كانت بطيئة مترددة في البداية لكن بعد أول ثانية كل شيء تغير. الألم انفجر، مو زي ألم حس فيه قبل كذا، أقوى وأعمق، كأنه جالس يمر في كل جسمه مرة واحدة. شد بأسنانه وعينه توسعت لكن الألم ما وقف. ضغط أكثر وحاول إنه يكمل. جسمه بالكامل كان يصرخ ويرفض ويطلب منه إنه يوقف، لكن عقله كان في مكان ثاني، ما كان فيه فكرة واحدة بس غير إنك تكمل. الوقت فقد معناه والثواني صارت طويلة والحركة أصبحت ثقيلة. كل جزء يمر كان اختبار. صار أرون يتنفس بسرعة ويصرخ لكن يده ما توقف ولا لحظة، لأنه يعرف أي توقف ممكن ينهي كل شيء. السكين كانت ضعيفة وعملية البتر كانت أصعب مما تتخيل، لكن الإصرار كان
كان أقوى لحظة ورا لحظة بعدها، إلى أن كل شيء بعدها تغير. الإحساس اختلف والضغط خف والثقل اختفى. جسمه تحرك فجأة بشكل ما كان يتخيله قبل. وقف أرون مذهول، ما صدق اللي صار. هو تحرر فعلا، لكن الثمن كان أكبر من أي شيء. وهنا يا صديقي الصدوق تنتهي مرحلة القرار وتبدأ مرحلة النجاة الحقيقية. أرون ما قدر يستوعب اللي صار له مباشرة. جسمه تحرك لكن عقله ما زال متوقف عند اللحظة السابقة. وقف يطالع في المكان، الصخرة والجدار ويده، لكن ذي المرة في شيء ناقص، في شيء تغير بشكل نهائي. صار يتنفس بسرعة والألم صار يوصل، لكن ذي المرة بشكل مختلف، مو نفس الألم اللي كان قبل. هذا أقصى وأعمق بعد البتر. كان جسمه كله صار جرح مفتوح. حاول انه يثبت نفسه، لكن قدمه كانت جدا ضعيفة. تعب وجفاف وصدمة كأنها اجتمعت عليه مرة واحدة. جلس على الأرض وحاول انه يستوعب الموقف. أنا تحررت، قالها بصوت واطي، لكن الجملة كانت ثقيلة لأنها ما كانت نهاية القصة بل بداية مرحلة أصعب. رفع عينه للممر اللي فوق. الطريق للخروج مرة طويل وهو تعبان ومنهك ويده مبتورة وجالس ينزف، لكنه ما زال حي، وهذا الشيء الوحيد المهم. أخذ نفس عميق، حاول انه يركز، لازم يتحرك ولازم يخرج، لأنه لو جلس مكانه كل اللي سواه راح يضيع. وقف أرون بصعوبة وخطأ أول خطوة كانت مرة ثقيلة ومنهكة ومتعبة، لكنها حقيقية. وكل خطوة بعد خطوة كانت أصعب، لكن كانت أقرب للحياة. الألم كان دليل لسه إنه حي. وهنا يا صديقي الصدوق تبدأ المرحلة اللي كثير ينسونها. مو قرار النجاة، لكن القدرة على الاستمرار، وهي تكمن في مقولة لن تبلغ المجد حتى تلعق الصبر. أرون بدأ يتحرك لكن بإصرار. كل خطوة كانت مؤلمة لأرون، لكن إذا توقف راح تكون حياته في خطر. الجدران الضيقة صارت أوسع شوي، أو يمكن إحساس أرون في ذاك الوقت هو اللي تغير. كان يحاول يركز خطوة بعد خطوة، لكن المشكلة جسمه ما كان يساعد. تعب، وصل لمرحلة خطيرة والجفاف صار أوضح وراسه قاعد يدور. وقف لحظة أرون وسند على الصخر وجالس يتنفس بصعوبة، وقال لنفسه لا توقف، لأنه يدري أي توقف طويل ممكن يكون التوقف الأخير. صار يتحرك في الممر والضوء كل ماله يصير أقوى، وهذا الشيء أعطاه دفعة إلى الأمام. لكن الطريق ما كان سهل، أرض غير مستقرة وصخور حادة وانحدار خطير. كل حركة لازم تكون محسوبة، لكن جسمه ما عاد فيه دقة، فقط محاولة. في لحظة انزلقت قدم وطاح، والألم رجع ثاني مرة بقوة، لكن ذي المرة ما أعطى نفسه وقت يفكر. رجع ووقف بسرعة وكمل. الشمس كانت فوقه، لكن إحساسه بارد، مرهق وقريب من الانهيار، لكن في نفس الوقت قريب من النجاة. رفع راسه وشاف شيء مختلف، مو جدار أو صخر، لكن اتساع المخرج قريب. وهنا كانت آخر دفعة، آخر قوة، لأنه يعرف هذه فرصته الأخيرة. أرون طلع من الممر أخيرا، المكان صار مفتوح قدامه، لكن جسمه على وشك الانهيار. وقف لحظة، حاول إنه يوازن نفسه والعالم يدور حوله، وصوته الداخلي بدأ يضعف وكل شيء صار ضبابي. لكن فجأة أصوات، مو وهم ولا خيال، أصوات حقيقية. رفع راسه بسرعة وحاول يركز. في ناس مو بعيد، حاول إنه يلفت انتباههم، لكن صوته مرة ضعيف وكمان مكسور، لكنه كان كافي. الأشخاص اللي قريبين من أرون وقتها انتبهوا له، وقفوا ولفوا وشافوه. جسمه كان واضح عليه التعب والانهيار. ركضوا نحو أرون، والفرق هذه المرة ما كانوا في خياله، وصلوا له ومسكوا أرون وساعدوه. واحد أعطاه موية والثاني حاول يهدي فيه. كلمات بسيطة وقتها، لكن تأثيرها كان كبير، لأنه لأول مرة من أيام هو مو لحاله. جلس على الأرض، صار يتنفس بعمق كأنه الهواء رجع له من جديد. رفع أرون عينه على الناس اللي حوله وحاول إنه يتكلم، لكنه للأسف ما استطاع. اكتفى بابتسامة بسيطة متعبة لكنها حقيقية، لأنه يعرف إنه هو نجا، مو لأنه كان محظوظ ولا لأنه كان أقوى من كل شيء، لكن لأنه رفض الاستسلام. وهنا يا صديق الصدوق القصة ما تنتهي، لكنها تتحول من صراع للبقاء إلى معنى للحياة. أرون كان جالس لكن مو في نفس المكان. ذي المرة لا في صخور ولا ممر ضيق، ذي المرة في ناس حوله، لكن داخله ما زال في المكان القديم، ما زال في نفس اللحظة، نفس الصخرة ونفس القرار. جسمه صار تعبان لكن عقله ما توقف. كل ثانية تمر ترجع له كانت صورة، لحظة، صوت، ألم، كأن القصة ما انتهت. طالع في يده المبتورة، المكان اللي كانت فيه يده صارت فارغ، لكن الإحساس ما زال موجود، قريب منه، ثقيل ومليء بالمعاني. مو بس فقدان اليد، لكن تفكير بكل شيء مر فيه. تنفس ببطء وحاول انه يستوعب. هو خرج، نجا وعاش، لكنه مو نفس الشخص، لأنه في أشياء ما ترجع زي أول، واللي انكسر ما يتصلح. جلس ساكت ويسمع الناس اللي حوله، لكنه ما يركز معاه، كأن عقله يحتاج وقت عشان يرجع. وهنا بدأ يفهم شيء مهم، النجاة مو بس انك تعيش، النجاة الحقيقية انك تتحمل اللي صار وتمشي بعد. وسؤال جديد بدأ يظهر، طيب
كيف يعيش بعد ذا كله؟ مرت الأيام والجروح بدأت تلتئم، لكن مو كلها، في أشياء ما تلتئم بسهولة. آرون رجع للحياة، للناس، للعالم، لكن داخله كان مختلف. كل شيء صار أوضح وأبسط. الأشياء اللي كانت عادية صارت عنده مهمة، والمخاطر اللي كان يستهين فيها صارت واضحة. وقف يوم وطالع في يده أو للمكان اللي كانت فيه، ما شافها كخسارة لكن شافها كذكرى، لأنه اللحظة اللي فقد فيها جزء من جسمه كانت هي نفس اللحظة اللي اختار فيها الحياة. وهذا الفرق بين شخص استسلم وشخص قرر يكمل. رجع آرون للتسلق مرة أخرى، رجع لنفس العالم لكن بعقل مختلف. ما عاد يبحث عن التحدي، صار يفهمه ويحترمه ويعرف انه كل خطوة لها ثمن. ذكر كل شيء صار معاه من البداية حتى النهاية. إذا وصلت معايا لهنا يا صديقي الصدوق، لا تنسى تضغط زر اللايك والاشتراك وتنشر القصة في كل مكان. رافقتكم السلاحف. بيرفكتو.